Bon, donc نشوفوا les groupements اللي يديروا des effets attracteurs ou les groupements اللي يديروا des effets donneurs. كي نحكي des groupements en chimie organique عندنا des groupements اللي يديروا des effets donneurs plus M وعندنا des groupements provoquent un effet moins M. Bon, نبدأ l'effet donneur. شكون هم les groupements اللي يديروا un effet donneur. Généralement, les groupements اللي يديروا un effet donneur plus M هما les substituants اللي عندهم des doublés. Exemple, NH2, une liaison sigma NH2. NH2 عنده l'atome d'azote تاع NH2 عنده un doublé. نجم يدير l'effet donneur, نجم le doubler. Un autre substituant, l'alcool, OH. Le doublé de l'oxygène, il joue le rôle d'un donneur. Ok? Plus un OH, il y a OH comme un substituant donneur. Un H2 comme un substituant donneur. Z. Nous avons le groupement alkoxy, OR, éther qui m'engoulou. O méthyle, O éthyle. Le doublé de l'oxygène, il joue le rôle d'un donneur. حكيت على les amines هنا amine primaire قد تكون l'amine secondaire معناتها فيها ان هيدروجين تنت le doublé راه ديسبو تاع l'atome d'azote ينجم يلعب donneur قد تكون l'amine tertiaire et le doublé راه toujours disponible يمد يلعب le rôle تاع un donneur bien sûr خاص يكون participer في un système conjugué كي درت هنا doublé n sigma ونزيد نكمل خاص يكون هنايا n sigma قد تكون هنايا une doublison معناتها بي قد تكون هنا une case vacante اوكي ça dépend معناتها خاص نكونوا في ان سيستيم كونجوغي معناتها كي راني ندير هاد لي زيكزامبل كي درت هنايا غير درت كتبت غير لا موتي تاع لو سيستيم كونجوغي درت ان سيغما ان سيغما ان سيغما ان سيغما ان سيغما معناتها نزيد نكمل لو سيستيم كونجوغي قلنا في لي سيستيم كونجوغي ان سيغما قد تكون هنا اون دوبليزون بي قد تكون ان سيغما قد تكون اون كاز فاكونت معناتها ان كاربوكاتيون ان سيغما كاز فاكونت اوكي وزيد شكاين كوم ان ديرني substituant donneur نديرو اكس ان هالوجين ان هالوجين اكس هالوجين عنده 3 دوبلي une simple liaison نجم يكون un donneur كيما نقولوا halogène X c'est un chlore brome iode fluor le doublé تاع l'halogène نجم يكون donneur اوكي هنا donneur نحكوا دروك attracteur généralement نلقاوه في لو كا تاع لي doublions exemple les fonctions اللي عندهم un carbonyle كيما la fonction acide. Le carbonyle, la doublison CO ou l'oxygène, le carbonyle, نجم يلعب le rôle تاع attracteur. Bien sûr, هنايا attracteur خصني نكمل هاي لا بي سيغما كنت قادر ندير هنايا une doublison يولي عندي سيستم كونجوغي بي سيغما بي وهنا تولي هذا attracteur نولي في هاد لا فورم بي سيغما بي معناتها هاد لا دوبليزون تمد لا سيغما ولا دوب تمد الاكسجين هنايا شي يولي عندي خرجت من عنده لا شارج يولي بوزيتيف هنا اون دوبليزون بلاصه سيغما وهنا في الاكسجين دا اون شارج لا فلاش راهي عنده دونك يولي شارجي نيجاتيفمون والاو اش يقعد كيما راه وهذه لا فورم ليميت دو ريزونانس يعني يهمني هذا السي او اتراكتور ثاني تيكون قد يكون في الكا تاع لا فونكسيون استر سي او اتراكتور قد يكون في لا فونكسيون الديهيد سي او اتراكتور انا رسمت لكم ليكزامبل معناتها هنا يهمني نحكي على السي او على الكربونيل اتراكتور يدي لي زيليكترون لا فلاش تروح عنده قد زيد نحكي في لا فونكسيون نيتريل تريبليزون ان تانتي يلعب اتراكتور اوكي لا شارج تولي هذه لا تريبليزون تروح عند لازوت et on obtient cette forme تولي سي bien sûr هنا يكون عندنا par exemple هنا عندنا une doublison نقولوا هنا بي
سيغما بي هذه بي. دونك هنا لا سيغما تمد لا بي تمد لا سيغما وهاد لا تريبل هذه لا بي تمد لازوت. اون اوبتيان هنا يولي شارجي بوزيتيفمون. هنا كربون شارجي بوزيتيفمون ديرها كيما هكا. هنا يولي سي. هنا دوبليزون ان كربون عنده دونك هاي لا جات هنا لا سيغما ولات بي. هنا هذا خرجت من عند لا فلاش ولا بوزيتيفمون ولازوت دخلت عنده لا فلاش يولي شارجي نيجاتيفمون. اون اوبتيان هاد لا فورم. والكربون خسر ربح منا وخسر منا. الكربون هذا ربح منا وخسر منا معناتها ما خسر ما ربح. دو ليزون معناتها 4 ليزون. اوكي. وهنايا لازوت راه عنده اون شارج نيجاتيف معناتها نحكي على سي ان سي ان جروبمون اتراكتور. اوكي. زيد شا كاين كوم دي جروبمون اتراكتور. كاين ال NO2 نيترو. لو جروبمون نيترو هذا سي نيترو. بالك ما بانتش في لا فيديو نعاود غير رابيدمون بور لا نيتريل لا فونكسيون نيتريل هاي لا. شوف سيغما سي ان تريبليزون لازوت تاع النيتريل اتراكتور سي ان. باغ اكزومبل كندير هنا مع في سيستيم كونجوغي مع ان دوبليزون هاي لا دوبليزون بي هاي سيغما وهاي لا بي تاع لا تريبليزون باسكو ان تريبليزون فيها اون سيغما وزوج تاع البي. واحده من لي دو ليزون بي غادي تفورمي كيما نقولوا غادي بارتيسيبي في لو سيستيم كونجوغي معناتها يولي عندي بي سيغما بي معناتها هنا لا بي تمد لا سيغما ولا بي تمد لازوت. لا بي كي تمد لا سيغما هنا هاد لو بوتشان يولي شارجي بوزيتيفمون الكربون. هنايا تولي عندي اون دوبل. الكربون يولي عنده دو ليزون دوبليزون في هنايا ودوبليزون هنايا باسكو الكربون اللي مد هاد لا تريبل اللي تمد لازوت يولي عنده مربح ما خسر. كيما نقولوا الكربون ربح اون ليزون هنا ربح الكترون هنا وخسر ان الكترون هنا معناتها عنده دو ليزون كربون دونك نون شارجي. والازوت دخلت عنده اون شارج نيجاتيف ولي شارجي نيجاتيفمون. اوكي. نعاود نولي النيترو جروبمون نيترو لا فورم تاعه باش دير سيستيم كونجوغي تاع النيترو خاصك تعرف لا ستركتور تاعه. نيترو سي NO2 O moins 1 plus معناتها يجي شارجي لازوت شارجي بوزيتيفمون باسكو راه بارتيسيبي بالدوبلي تاعه ما عندهاش لو دوبلي راه بارتيسيبي به. والاتوم دوكسيجين شارجي نيجاتيفمون معناتها بلوس موان لو جروبمون نيترو il est neutre في هذا الكا. وهنايا لو نيترو يجو لو رول تاع ان اتراكتور سي او تاع النيترو ان او تاع النيترو. اكزومبل الا كانت اون دوبليزون مع ان جروبمون نيترو هنا نقولوا ان سيستيم كونجوغي هاولا بي سيغما بي. هنا كربون هنا اوكسجين هذا اتراكتور معناتها هذا اللي يدي لي زيليكترون معناتها لي زيليكترون يديبلاسو في هذا لو سونس. اون اوبتيان سيت فورم. هنا ان هنا دوبليزون هنا او موان هنا او موان باسكو هذا دخلت عنده لا فلاش وهنا بلوس. اوكي. ونشوف لا كونسيرفاسيون. هنايا كانت عندي اون شارج نيجاتيف اون شارج بوزيتيف. اوكي. كانت اون شارج بوزيتيف اون شارج نيجاتيف اون شارج بوزيتيف اون شارج نيجاتيف. خاص لا موليكول فينات خاص تكون نوتر. شاف فيها دو شارج بوزيتيف و دو شارج نيجاتيف لا موليكول اي نوتر. اوكي. معناتها كونسيرفاسيون دو شارج. هايلا دونك هنا كانت عندي دوبل هنا كانت اون شارج بوزيتيف هنا oxygène هنا شارج نيجاتيف بلوس موان كي صرا لو ديبلاسمون تاع لي زيكترون جو في كري اون شارج بوزيتيف هنا جو في كري اون شارج نيجاتيف هنايا لا موليكول تقعد نوتر. دونك هادو هما لي سيستيم كونجوغي. كاين هادو هما لي زيفي هادو هما لي غروبمون يديروا افي موان ان وانا نقول كاين اون اكسيبسيون نحطها هنايا سي لا ليزون سي سي. سي سي تنجم تكون في البلوس 1 تنجم تكون في الموان 1. شفنا لو كا تاع هاد لا موليكول هنايا كندير ديبلاسمون سي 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 ديبلاسمون في هاد لو سونس هنا بي سيغما بي جوبتيان هاد لا فورم. هنا راحت لا فلاش في هاد لو سونس معناتها موان خرجت لا فلاش منا سي بلوس. نجم نحكي على هاد لا دوبليزون شا دارت افي بلوس ام سي سي دارت بلوس ام وهاد دوبليزون شا دارت افي موان ام معناتها لا دوبليزون سي سي تنجم دير لي دو رول باش ما تخلطوش.
لي زيتيرو اتوم نحكي على اكسجين ازوت الاكسجين والازوت كي يكونوا عندهم دي سامبليزون راك تشوفوا كي يكونوا في دي سامبليزون يكونوا دونور افي دونور كي يكونوا في دي دوبل كيما لو سي او ليتيرو اتوم يكون في دوبل كيما الاكسجين كي يكون في دوبل يلعب لو رول تاع اتراكتور هاي كيما كي يكون في الدوبل اتراكتور لا ميم شوز بور لازوت كي يكون في تريبل تاني اتراكتور